نعستي 9 السوايع ديالك ومع ذلك ما شبعتيش النعاس ديالك. في نظركم شنو هو المشكل؟ المشكل ماشي في السوايع، المشكل كيف العاده. قبل ما نبداو، انا محمد أو مهتم باي حاجة متعلقه بال productivity او neuroscience. بغيت غير نشكر اي واحد دخل عندنا جديد في هذه القناة وتفاعل معنا، شكرا بزاف. الدماغ ديالنا باش يدخل في المرحلة ديال النوم العميق، اول حاجة هو ان الغرفة ديالنا خاصها تكون باردة شويه، حتى درجه الحرارة ديال الجسم ديالنا تكون نازله شوية باش انه يدخل النوم العميق. ثاني حاجة هو انك تبعد على اي جهاز فيه داك الضوء الازرق، لان داك الضوء الازرق كيأثر لينا على الدماغ ديالنا، ما كيخليش ان الدماغ ديالنا انه يدخل في مرحلة ديال النوم العميق. داك الضوء الازرق كيطلع من داك الهرمون ديال الكورتيزول اللي ما كيخليش ان النعاس يجي دغيا.